السلام عليكم الاخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم خير بلادي. تنعتذروا لكم حيت شحال هذه ما لحنا لكم، ولكن رجعنا لكم ودائما بالجديد ودائما من احسن المرابط اللي كاينه في المغرب. ما تنصوروش شي حاجة اللي ما تستاهلش انها تبان. ديما تنحاولوا اننا نوريكم الحوايج اللي خاصهم يبانوا، تنحاولوا نوريكم السلالة واحسن المرابط اللي كاينه في المغرب. المربط اللي كاين اليوم هو مربط اللي زرناه العام الفايت وفايتين شفتوه معنا، هو مربط الخيل، ولكن المربط ولا بوجه جديد وبخيول جديده، وغادي نقدموا لكم نبذه على الخيول اللي كاينه لا في الفصيله العربية البربريه ولا في البربريه. ويكفي الذكر ان هذا المربط هذا فيه ثلاثة من احسن الفحول اللي كاينه حاليا في العربي البربري: الباشا، جبال بودور، لبيب الدحاني. بلا ما نطولوا عليكم الاخوان، الفيديو غادي يكون خفيف، وتنوعدكم ان الفيديوهات كاملين غادي يرقاو المستوى ديال القناة والمستوى اللي وصلت ليه السلالة في المغرب. خليكم معنا. مرحبا بكم الاخوان، احنا في مربط الخير، وبالضبط باش نسينا ما ذكرناش بال localisation للمكان فين تنتواجدوا. حنا كاينين حاليا في سبت كزوله في مربط الخير عند العائلة ديال المسقي، ومرحبا بكم وغادي نتولعوا اليوم ان شاء الله. تبارك الله الاخوان، ما شاء الله، هذه جدعه من احسن الجدعات اللي كاينين هنا. والاشارة هذه راه عندها واحد السلالة فريدة من نوعها، راه الاب ديالها هو مجد الاصيل ولد فهد الاصيل الله يخلفه الموالي، والام ديالها الزرقاء تبارك الله خيالية، غادي تشوفوها و déjà شفتوها معنا في فيديو قديم. الام ديالها راها بنت دودور، وجدعه راه باقا ما كملش العام، جدعه تبارك الله خيالية وفي المستوى والله يسخر. السلالة راه داويه على راسها، فاش ندوي على العربي البربري وعلى الاوراق تتبقى السلالة معروفة وباينه، فهمتي، لا ما نحتاجو ندويو عليها بزاف حيت pedigree ات تيكونوا معروفين. وتبارك الله راه جدعه لا من ناحية الجمال ولا من ناحية القدر، جدعه في المستوى تبارك الله. هذه راه الاشارة produit 2024، باقا ما ولداش عليهم. جبال بودور فحل عربي بربري مشهور على الصعيد الوطني من الاب الشهير البربري الزوين، وكذلك عنده اصول وتتبان في الملامح ديالو من جهة الام ديالو اصول بربرية، لان الاب ديال الام ديالو هو ايت عتاب والام هي الوجديه. فحل مشهور على الصعيد الوطني، بان في مباريات الجمال وفي محارك التبوريده، وكذلك من ناحية الميلاد ديالو. وسبق للشركة الملكية لتشجيع الفرس انها اكترات هذا الفحل نظرا للاعجاب الكسابه به والمنتوجات ديالو اللي في المستوى. سير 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 زيد. تبارك الله على السي مراد، راه قايم بالواجب. وهاد الخيول راه بحال ديالنا ديال خونا منير، وبحال ديالنا تا حنا تنحسوا بروسنا راه حنا في محلنا. والله يحفظك اودي يا مراد. سير على الله خويا مصطفى. سير اخويا مصطفى، سير على الله. لبيب الدحاني 2018، فحل في المستوى، ويكفينا الذكر ان الاب ديالو هو الفحل الشهير دودور من نعيم صقر، ومن الام تريده، وتريده الشهيرة من اوف ومن مراسله، واوف راه مشهور انه من وكال، والشجرة كبيرة لا داعي للذكر. والام ديالو كذلك عوده في المستوى بارابول 2. اوه خلي بالك 15 بارك الله. هادشي اللي بغينا. زيد. الفحل الباشا فحل مشهور عند جميع الكسابه وخصوصا المولوعين بالتبوريده. فحل كانت البدايات ديالو ولا الزيادة ديالو الاراضي ديال بني خلف اللي معروفة بالاصول ديالها العريقه، وجدير بالذكر انه اخ الفحل فجاج والشوضار، وهي راه خيول مشهورة على الصعيد الوطني في مجال التبوريده. فحل سبق لي انه دخل القصر الملكي والمنتوجات ديالو راه في المستوى. مبروك ولد ضميري ودينا زيادة ديال 2019، جدع فيه كاع المواصفات ديال الخيول اللي تعشقوها الناس ديال التبوريده. زيد لي حدا كتفوها مراد، زيد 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 الوسط. جمال دي جربيتي الكرة.